ألف لام را تلك آيات الكتاب القرآن المبين ربما يود الذين كفروا القرآن المبين يأتوا يتمتعوا ويريهم ما قصصوا يعلمون وما لنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم تسوس وتنجرها فيستغفر من قالوا يا أيها الذين أرسل عليه إنك لمجنون لو ما لقينا من ملائكة متصادقين ما نرسل الملائكة إلا لنتم كانت تمترين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا لحافظون ويرسلنا من قبلك بالشيع والبيان وما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلك في قلوب المجرمين لا ينبغي أن ندخل سبلا ولا وتعالى ونستنبذ به عن المراد ما شكلت لحق بصرا ولقد جعلنا السماء وزيناها لنذرها وحفظناها كل شيطان رجيم لما استرق السمع وبرم شهادة والأرض رددناها وإنا فيها لآيات ومنا فيها كل شيء نور وجعلنا لكم فيها معايش ولكم من شيء لا يعلم خزائن ونسل إلى قدر وأرسلنا الرياح لواقع وأنزلنا السماء ماء فأسقيناكم وما أنتم بغافلين وإنا نحن نحيي ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد المستأخرين وإن ربك يحشر منه حكيم عليم ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من مسنون وجاء خلقنا من قول النار يسمعون وإذ قال رب الملائكة إني خالق البشر من صلصال من مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعين إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون قال اخرج منا فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال لربك إلى يوم يبعثون قال وإنك من المنذرين قال فبما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك سلطان إلا من اتبعك من الغالين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها سبع أبواب لكل باب جزء مقسوم إن المتقين في ظلال وعيون ادخلوا بسلام آمين ونزعها بصدور والفيل قال على سر النقاب إلا يستطيع نصرة الله من على الرجيم نبي عبادي أن ينظر وإن عذاب العذاب وإن نبكم ضيف إبراهيم إذ دخل عليه قالوا سلاما قال إن أنتم مجنون قالوا لا توجدنا نبشرك ولا بعلم قال بشرتموني على حسن الذي بدر وتبشرون قالوا بشرتك بحمد ولا تكن القانتين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال ما خطبكم أيها الرسل قالوا إنا أرسلنا إلى المجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأة قدرنا إنها لمن الغابرين فلما جاء آل لوط المرسل قال إنكم منكر قالوا لبثنا بما كانوا ينكر وأبينا إنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت من أحدكم ثم حين تفرون وقضينا إليه ذلك لما أن هؤلاء قطوع مصبحين وجاء أهله الذين يستبشرون قال إن هؤلاء يأتي إلى الأتقون واتقوا الله والرسول قالوا ولنا كان على العالمين قال هؤلاء أتاني من ضباعي إلى عبد إنهم لتستكبر عنهم وهذا تصير المشركين وجعلنا عليها سابلا وأمطرنا عليهم حجارة سجيل إن ذلك لآيات للمتوسطين وإن على سبيل يقيم من ذلك لآيات للمؤمنين وإن كان صبرك كالظالم من فقرنا منهم وإنه ما لبثنا بمبين ما لك كذب أصحاب الحجر الرسل ومما يأتونك عن أمرهم وكانوا ينحتون من الجبال يريدون من الباب فأخذتهم الصيحة مصبحين فما عقب كان يحسبونها خلق السماوات والأرض وبينهما إلى ذلك وإن الساعة لآتية فاستخرج من ربك وقلب الظالمين ولقد أتيناك سبعا من المثاني القرآن لا تفتن عينيك وإذا متعنا به أزواجك ولا تختار فرجناك للمؤمنين وقل إني أنا نذير كما أرسلنا المرسلين الذين جعلوا القرآن عند ربك لتسلم نسأله أجمعين عما كان يعمل فاستعن وتمر وأعلن المشركين إنك بينك المستغفرين الذين يجعلون مع الله إلها فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضل صدرك كما يقول وسبح بحمد ربك ومن الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من شاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقوا خلق السماوات والأرض بحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو بصير مبين
والأنعام خلقها لكم يأتيكم ومنافع وتأكلون ولكم جمال حين تريدون ويتسرحون وتحملون قال لكم باردين بشكل النصر إن ربك لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير يركبها فصيحا ويقولكم ما لا تعلمون وعلى الله فاستقيموا مما جاء وشاء لهداكم أجمعين وهو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومن شجر به تسقون مثل لكم به زرعا الزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وهو سخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم سخرات يبين بذلك لآيات لقوم يعقلون وما ذرأ لكم بالأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآيات لقوم يذكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حية تلبسونها وغررت لكم وقد فيه فلتتقوا من قول لعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تمتدوا منها رسولا لعلكم تهتدون وعلامات والنجم يحتسبون من يخلقكم ولا يخلق أفلا لا تذكرون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله غفور رحيم الله يعلم ما تفسدون وما تعلنون والذين يدعون من دونه لا يملكون شيئا وهم يخلقون بالأحياء ما يشعرون أيان يبعثون إله واحد لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا يجرم الله يعلم ما يسرهم وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا الأوزار كان يوم القيامة من أوزار الذين يضلون بغير علم ألا ساء ما يزرون قد مكر الذين من قبلهم فأتوا الله من القواعد وغر عليهم سقف منهم عذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يقول للشركاء الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن كذبتم السوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلام كنا نعمل بلى الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها ولبئس مثوى الكافرين وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلاما عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة يأتي أمر ربك ذلك فعل الذين من قبلهم ما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقال الذين أشركوا شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا ذرنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهفعل الرسل إلا الضلال المبين ولقد بعثنا بكل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت وممن هدى الله وممن حقت عليه الضلالة فاسلكوا كيف ضربك عن المكذبين إن تخلصوا فإن الله لا يهدي من يضل ضلالا الناصرين وأقسموا بالله جهد إيمان لا يبعث الله من يقبل وعدا عنه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لكم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا من كانوا كاذبين إنما قولنا للشيء إذا أردنا أن نقول له كن فيكون والذين هاجروا بالله بعد ما قتلوا الأرض بأن تكون حسنة ولا أجر الآخرة تطلب على من الذي سبوا على ربهم توكلوا وما أرسلنا من قبلك إلا رجلا إليه فصرها لذكر فضلوا بالبينات والزبر والبينات ذكرا بالبين الناس ما نسي إليهم لعلهم يتفكرون أفأمن الذين عملوا السيئات أن يسقط الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخطب بين ربك رؤوف رحيم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء فسجدوا إلى رب الجميع والسماء سجدا لله يضحكون ولله يسجد ما في السماوات والأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله وإياي فارهبون ولو أن السماوات ليس له من واصبا غير ويتقون وما بكم من نعمة من الله ثم إذا مسكتم الضر فإليه تجعلون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بركم شيء يملك ما فيه وتمتعون سبلا ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم ويسألون عما يفترون ويجعلون لله المنام سبحانه ولو ما يشتهون
وإذا بشر أحد بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتبارك من سوء ما بشر به يشكو على ظهره يمد سترا فلا ساء ما يحكمون للذين لا يؤمنون بالآخرة نصر ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. خلق الله الناس فقل ما ترك عاهدا ذلك فلا ينظر إلى أجل ثم فإذا جاء أجل يستقيمون صراطا ويستقيمون ويجعلون لله ما يكرهون وتصفة أنهم الكذب أن لهم لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون الله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك وزينوا الشيطان أعمالهم وهو وليهم ولهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين للناس وهدى ورحمة لقوم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون وإن لكم في الأنعام لعبرة لأولئكم مما يأكل فيه من بين فرق ودم لبن خالص سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تخرجون من الصخر ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وأوحى ربك إلى النحل يتخذ من الجبال بيوتا ومن الشجر فكما يعرشون ثم كلوا من كل الثمرات فاسلكوا سبل ربك ذللا يرزقونها شرابا طيبا أنهاره فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون والله خلقكم من ذرات من يرد إلى أرض العمر لكي لا يعلم ضعيف الشيء إن الله عليم قدير والله فضل بعضكم على بعض في رزقكم الذي ينفذ ذروات رزق على ما ملكت أيمانكم في سماوات ونعمة الله يجهدون والله جعل لكم مما خلق وجعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفظا ورزقكم من الطيبات فبالكافرين يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك له رزقا من السماوات والأرض شيء ولا يستطيعون ولا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلمكم لا تعلمون ضرر الله العبد فملك لا يقدر على شيء ومن رزقه من رزقا حسنا ويرزق من الشر ويرى هل يستوون الحمد لله والأكثر ما يعلمون وضرب الله مثل الرجلين أحدهما لا يقدر على شيء وهو كالذي لا له وإنما يوجه لا يأتي بخير هل يستوي هو ويقول بالعظيم وهو على صراط مستقيم ولله يجد السماوات والأرض وما من الساعة إلا كلمح البصر أو هو ربنا الله على كل شيء قدير والله أخرجكم من الماء لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون ألم يروا إلى الطير سخرات بجوف السماء بذلك لآيات لقوم يؤمنون والله جعل لكم بيوتكم سكنا وجعل لكم جلودا للعين بيوت تستخفونها إن مضاربكم ويوم إقامتكم ومن أصحابها وأوبارها وأشعارها ذات ومتاعا إلى حين والله جعل لكم خلل خلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تصلحون وإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها أكثرهم كافرون ويوم يعرض الذين شهيدا فلا يقبل الذين كفروا ولا يستعجلون ويرى الذين ولوا العذاب ولا يخفف عنهم ولا يحزن وإذا رأى الأشياء شركاء هؤلاء شركاء الذين كنا نعبدون فأروا إليهم وإنكم كاذبون وقالوا الله والمثال ولعننا كالجرون الذين كفروا صدوا إليه زدنا عذابا فالعذاب كانوا يصدون ويوم طبع في كل شهيدا علينا نصيب جئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب بيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعل الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالذين نقضوا غزلهم بعد قوة كانت تتخذون أيمانكم دخل بينكم تكونون أولياء إنما يريدكم الله بغيا بيننا لكم ويومكم فيه تختلفون ولو شاء لجعل لكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولا تضلون عما كنتم تعملون ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم تزلفوا عنكم بها ولا تنقصوا وفاسدوا من الله ولكم عذاب عظيم ولا تشتروا بالعدل إذا قليلا ما عند الله خير لكم إن كنتم تعلمون ما عندكم ينفذوا ما عند الله فهو الذي الذي يرسل رجلا ما كانوا يعملون
من عمل صالحا ذكر ذاك مؤمن فلنحيينه حياة طيبة والذين ينبغي لأحسن ما كانوا يعملون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين تولونه والذين هم به مشركون وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم ما ينزل قالوا إنما أنت تبلغ لا يعلمون قل نزل الله القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وبشر للمسلمين ولا نسمع لهم يقولون إنما يعلم بشر لسان الذين يحيطون إلى أعينهم هذا لسان عربي مبين إن الذين لا يؤمنون بآيات الله يهديهم الله والعذاب أليم إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله أولئك هم الكاذبون من كفر بالله إيمانه إلا من يغلب الله بالإيمان ولا تنشرح بالكفر ولا تنشرح بالكفر ولا تنشرح بالكفر ولا قل إن الذين ما يفتري الكذب الذين يؤمنون بآيات الله أولئك كاذبون كفر بالله إيمانه إلا من يغلب بالإيمان ولا تنشرح بالكفر وعلى الله والعذاب العظيم ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا والآخرة إن الله لا يهدي القوم الكافرين أولئك الذين طبع الله على قلوبهم سمعهم وأبصارهم أولئك هم الغافلون لا جرم أنهم بالآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك الذين هاجروا بعد فترة ثم جاهدوا وصبروا إن ربك مع العذاب لغفور رحيم يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها ويوفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون وضرب الله لكم قرية كان رمضان مطمئنا يأتي ورغبت كل مكان كفر من الليل عذاب فقولك تدعي لكم ما كانوا يصنعون ولقد جاء رسول من فكذب فأخذهم العذاب الظالمون فكل ما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن استر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم وإنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير ما أهل لغير الله فمن استر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم وعلى الذين حرم ما تغزون على الذين من قبل ما ظلموا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن ربك الذي يعمل السوء بجهالة ثم تاب من بعد ذلك واستغفروا إن ربك لغفور رحيم إن يوم كان مقطعا إلى الذين ولم يكن من المشركين شاكرا لنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم في الدنيا سرفا وإنه في الآخرة من الصالحين ثم أوحينا إليك إن إبراهيم كان مقطعا إلى الذين ولم يكن من المشركين شاكرا لنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة من الصالحين إنما جعل الشيطان على الذين طلبوا فإن ربك يحكم بينهم قياما بما كانوا يختلفون ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادل بالتي أحسن ربك وأعرض كل سبيل وعلى المقتدرين وإن عملت طعام بمثل ما عملت ولا يصبر وخير الصابرين واصبر وصبر بالبلاد إلى الأسفل ولا تطغي وينكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون